السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان أصدقاء أعزاء أحباب، والله إني أحبكم في الله. درس جديد، موضوع جديد مع أخوكم عبد اللطيف. إخوان، الموضوع ديال اليوم إن شاء الله وهو غنصايب فقاصة تاع البيض. جميع الطيور الزينة أو الدجاج الإخوان، هاد الفقاصة الإخوان غنصايبها بثمن رخيص جدا، وبغيت نشارك مع الإخوان كاملين. هاد الفقاصة غنصايبها بمواد طبيعية، مواد بسيطة الإخوان، وخدمت بها منذ القدم الإخوان، وفقست ليا وعطاتني وليدات، وقلت علاش الإخوان ما ننزلها، وعلاش الأخوات ما ننزلها على القناة اليوتيوب باش يستافدوا الإخوان كاملين، باش يستافدوا المتتبعين ديالي كاملين. والله إني أحبكم في الله. والإخوان نمشيو لهاد الفقاصة هادي وكيفاش غنصايبوها وكيفاش غنخرجوا زغاليل الإخوان. والله إني أحبكم في الله. نمشيو للفقاصة ديالنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان نمشيو العملية إن شاء الله. العملية كيفاش غنصايبو هاد الفقاصة هادي ديال جميع الطيور أو الدواجن. إخوان نمشيو عندنا الإخوان كي تتشاهدوا معنا، عندنا كارطونة بحال هاد الشكل الإخوان. عندنا الإخوان بولا بحال هاد الشكل هذا الإخوان. عندنا كابل الإخوان بحال هاد الشكل. عندنا إخوان ماء، عندنا إناء بحال هاد الشكل هذا إخوان، وعندنا النجارة الإخوان. هذه طريقة الإخوان مجربة من عند أخوكم عبد اللطيف. كنت نخدم بهذه الطريقة منذ القدم، وقلت علاش لا ما ننزلهاش الإخوان على القناة اليوتيوب باش يستافدوا الإخوان كاملين. إخوان نمشيو للطريقة كي تتشاهدوا معنا الكرتونة بحال كي بهذا الشكل هذا الإخوان. كيفاش غنستعملوا ونصايبوا هاد الفقاصة تاع الطيور الإخوان. كي تنشدوا الكابل ديالنا تيكون هذا تيتباع الدروكلي، تنحيدو كرو، تنحيدو الإخوان كرو وتنخشيو بحال هاد الطريقة. وكرو تيبقى من هنا، كرو تيبقى على برا، وتنخشيو بهاد الطريقة هادي الإخوان كي تتشاهدوا معنا. وغنقدر ندير كرو من هنا باش تفيكسا ليا الدويه هادي، باش الدويه الإخوان تفيكسا ليا. دابا كي تتشاهدوا معنا مزيان إخوان، غنشد الدويه ديالي او البوله، غتكون فيلطاج الإخوان. غنخشيها بحال هاد الطريقه، غندورها، غنشد من هنا وندور بحال هاد الطريقه. دابا القضيه مفهومه الإخوان ان شاء الله. الإخوان غنشدو قليل ديال النجاره، إخوان. الإناء ديالنا إن شاء الله وهو غنصبو فيه الماء بهذه الطريقة الإخوان. من بعد الفسر الإخوان علاش نكبو فيه الماء أو نصبو فيه الماء الإخوان، ونحطوه بحال الطريقة الإخوان. يكون تحت الضوء، الماء يكون تحت الضوء الإخوان. إخوان غنمشيو للبيض ديالنا، غنمشيو الإخوان البيض تاعنا الإخوان. كي تتشاهدوا معنا البيض هزيته من عند النتوى الكرابسات،
وغنحطو الاخوان كي حنحطو البيض. من بعد نقرب الكاميرا كيفاش نحطو البيض الاخوان. اخوان غنسدو هاد الكارطونه هادي وغنجيو هنا اخوان غنديرو واحد بورت، غنديرو واحد الباب الاخوان من هنايا ان شاء الله. غنديرو لا فيتر سي بون اخوان. غنديرو واحد الباب من هنا الاخوان هكا ان شاء الله. بحال هكا اخوان. عندنا طرونشي الاخوان، نقطعوا الباب بحال هكا. كي تشاهدوا معنا الاخوان ها هو عندنا درنا الباب من هنا على حساب الوليدات. ان شاء الله الاخوان غنجيو هنايا الاخوان بعد ما نلصقوا هنا الاخوان تنوريكم الطريقه من الفوق الاخوان، ونقدروا ديك الساعه نلصقوا ونقدروا نشعلوا الضوء ديالنا ان شاء الله. كي تشاهدوا معنا الاخوان الماء على حساب الميديتي باش يكون البيض مبلل بالميديتي باش يخرجوا لنا الزغاليل الحمد لله. وكي تشاهدوا معنا البوله تحتها الماء ان شاء الله. هاد العمليه الاخوان راه مجربه 100% من عند اخوكم عبد اللطيف. ونمشيو ان شاء الله نشعلوا البوله ديالنا. نمشيو الاخوان دابا كي تشاهدوا معنا الاخوان شعلنا الفقاصه ديالنا ان شاء الله. اخوان كي قلت لكم من الفوق غنسد عليهم من الفوق غندير اللصقه. نقدروا نسدو بحال هكا. غنسد الاخوان بحال هكا بحال الطريقه هذه، او نتقلها الاخوان بشي حاجه، او نتقلها بشي حاجه. نقدر نتقلها بشي حاجه، نقدر ندير شويه اللصقه هنايا الاخوان. نمشيو دابا الاخوان نشوفوا الباب ديالنا اخوان. نمشيو نشوفوا كي تشاهدوا معنا الباب ديالنا ان شاء الله.
ونحسبوا البيض ديالنا، نحسبوا ليه البيضه الاخيره ان شاء الله غنحسبوا ليها ان شاء الله، ونشوفوا واش يخرجوا لنا الوليدات ان شاء الله، ونكملوا الفيديو حتى النهايه. الاخوان كي تتشاهدوا معنا الاخوان، حطيناه في مكان اللي ما نبقاوش نحركوا منه. واجي الاخوان نشوفوا البيض ديالنا. البيض تاعنا مبلل، كتشاهدوا معنا الاخوان. تنقلبوا البيض بحال هكا، اخوان. اليوم الخامس وعشرون الاخوان، غنجيو نقلبوا البيض ديالنا. الاخوان جينا دابا اليوم السابع والعشرون، اليوم 27. نمشيو الاخوان نشوفوا نطلعوا البيض ديالنا. الله اكبر ما شاء الله، اللهم بارك. كتشاهدوا معنا الاخوان، اللهم بارك. نشوفوا من الزاويه الاخرى من الفوق الاخوان، اللهم بارك. نشوفوا من الزاويه من هنا الاخوان،